هذا واحد. واحد. عايش عند خوالي. نعم. ربعتهم اشتغلوا وياهم وربعتهم. يوم من الايام، اي طايج، يوم من الايام بوقوه خواله، قالوا لك كسرت القفل وقضيت الفلوس بيدك والذهب بيدك بس ما اخذتها. يابا شنو الدليل؟ طفل عمره 10 سنين اول شهد عليه، انا على اللسان احكي. اي بعد. وانا بيا ذنب، وانا بيا ذنب شلت علمة الذنوب، شنو الضامين ويشهد الكم؟ طفل وبعمره ما لا فضل بسم الله، وبيا دين صارت يشهد الكم؟ وانا بيا ذنب شلت علمة الذنوب، شنو الضامين ويشهد الكم؟ طفل وبعمره ما لا فضل بسم الله، وبيا دين صارت يشهد الكم؟ اذا ما مش قسم حتى الذنب منكور، العمر 10 سنين يحرم ويحلف الكم. وانا طبع الحرص موش طبع مد الايد، موش انا البت والباق منكم. هو خصم الحكي البايق يمون عليك، ظلم متهوم منكم وانا بنكم، ظلم متهوم منكم وانا بنكم.